شنو اكثر شيء مأذيك بالحياة؟ اني. مأذي روحك؟ اي والله يا ابوي. عندك افكار هواي؟ اي طبعا اي. يعني يصير عندك صراع داخلي؟ اي هواي، اي ما من الممكن اكو فد شيء سامع يقول نحن ضحايا انفسنا، الاخرون مجرد حجه. تقدر يعني تتجاوز او تقدر تمر باي ظرف، لا تعتذر، ما يلتم اللي يتشظى. الله. بس البشر من يخسر الله يعوض. الله. والجايات هواي والدنيا بخير والعاف واحد مثلي يا والحظ. الله الله. راجعت نفسك قبل لا ترفضني، ما فكرت لو رحت شي يعوضني. حتى القدر وياك ما يلعب دور، من يمك تصحيني وتمرضني. الله الله. والكاتب الله يصير بس حتى القدر وياك ما يلعب دور، من يمك تصحيني وتمرضني. وتمرضني. والكاتب.